ديك المدرسة اللي مسجلين عندها غادي تعطيكم واحد الكود، دوك اللي قيدنا قبيله. انت شنو غدير؟ غتمشي تدخل لجوجل بحال هكا. هذا فيديو للناس اللي بغاو يقراو على بعد. كما كتعرفوا بان هذه السنة هذه راه الوزارة النارسه، انتم كتشوفوا هنايا في التلفازه عندي شنو عندي هنايا، راه غادي ينفعكم بزاف. كاين ناس خدامين ما عندهمش الوقت كيفاش انهم يمشيو للمدارس، كيفاش خصهم يقراو على بعد، يعني من بعد يدخل المنصة ويقرا دوك البلايك هذوك اللي قالوا جداد والاسئلة جداد وكذا. وكما كتعرفوا هذه ما نطولش. الناس اللي بغاو يقراو على بعد خص المهني، يعني المدير ديال المؤسسة. انا كمدير ديال المؤسسة بغيت نسجل واحد السيدة انها تقرا من بعد، غادي نهزوا la carte nationale، غادي تدخلوا المنصة ديالكم. كما كتشوفوا هذا الهضرة ديال الناس لصحاب المدارس. بغيتي تسجل واحد الشخص وفي نفس الوقت تعطيه انه يقرا على من بعد، غادي نهزوا la carte nationale، غادي تمشيو لهنايا. الا شفتوا هنايا في هاد الطابلو هادي كاين مترشح، ها هي مترشح، هي هادي. غادي نجيو لهنا تسجيل مترشح، ها هي غنديروا تسجيل مترشح بحال هكا. شوف شنو طلع لنا. طلع لنا اسم المستخدم، الاسم العائلي، اسم الشخصي، كلمة المرور. هذا الاخوان هو المهم، هو الاساس، لانه هو اللي كنعطيو لذاك السيد او ديك السيدة اللي ما عندوش الوقت انه يجي يقرا في المدرسة. وفي نفس الوقت ملي غادي ندخل للمنصه غادي تشوفوا الاسئلة اللي جداد والبلايك جداد وكذا، راه واقع شي شوية الفتنة على هاد الاسئلة هادو. الاسم المستخدم مهم. اشنو غادي نديروا في الاسم المستخدم؟ انا هزو la carte nationale ونديروا الاسم المستخدم. انا غندير في pratique قدامكم كيفاش نشد. غادي ندير اسم المستخدم ايمان هكا، ايمان بدر هكا، هذا اسم المستخدم. غادي نمشيو للاسم العائلي، غادي نديرو ايمان، او اسمحوا لي الاسم العائلي بدر. اسم الشخصي ايمان، ها هي. كلمة المرور راه مهمة، راه كلمة المرور هي اللي كتخلي داك الشخص هذاك من الدار ديالو انه يدخل باش يقرا على بعد. غادي نديرو كلمة المرور، غادي نديرو في مثلا ايمان هكا، وانتم ديروا في mot de passe. هذا mot de passe، كل واحد يدير mot de passe، ولكن من الاحسن ديروا البطاقة الوطنية، لان كل واحد الرقم ديال البطاقة الوطنية ديالو مختلف على الاخر. نديروا البطاقة الوطنية مثلا، غادي ندير mot de passe هكا، ونعاودو هنايا تاكيد كلمة المرور، ندير ايمان هكا. انا درت كلمة المرور. غادي نجيو لهنا نديرو الرقم ديال البطاقة الوطنية ديال هذاك الشخص، ديال هاد السيدة هادي. وفي نفس الوقت وهذا الشيء هذا بالنسبة للمهنيين صحاب المدارس، هذا في نفس الوقت كتسجل الناس في المنصة. غنديرو رقم البطاقة الوطنية، غادي نديرو ال، ها هي، ندير رقم البطاقة الوطنية ما نذكروش هكا. الصنف اللي كيدوز دابا راه حاليا كاين غير B، مازال ما زادوا اصناف اخرين، دابا غير B اللي غادي نبقى نسجلو. ورخصه السياقه لاول مرة، غندير انشئ حساب هكا. انا قيدت المعلومات. شنو طلع لنا هنا دابا؟ هذا الشيء راه كيديروا مول المدرسة، صحاب المدارس اللي غيديروا هذا الشيء. تمت اضافه الحساب بنجاح، المترشح يمكنه الوجود بعد تفعيل الحساب. يعني شنو خصنا نديروا دابا؟ خصنا نفعلوا الحساب. باش نفعلوا الحساب غنجيو لهنايا، هانتوما كتشوفوا هنا تفعيل الحساب. تفعيل الحساب غادي نتكيو عليها هكا، نبركو عليها بحال هكا. ها هي راه طلعت لنا هنا، ها هي ايمان بدر. غادي نجيو لتفعيل الحساب، هي هذه، ها هي تفعيل الحساب، غادي نبركو عليها باش نفعلوا له الحساب. ها هي ايمان بدر. دابا رقم التسجيل المرجعي، اشنو خصنا نديرو الرقم التسجيل المرجعي؟ غادي نديرو هاد ال référence ديال ال système القديم. غادي تمشيو لل système القديم، ياك ال système باش كنا كنسجلوا لصحاب المدارس بشحال هادي، كيكون واحد ال référence هنا، ياك فيه الرقم ديال l'agrément وكذلك البطاقة الوطنية، وال référence مكون كاين جوج اسمحوا لي ثلاثة الارقام، كاين اربعة الارقام. غادي ندير هذا ال référence هذا دابا قدامكم، ها هو رقم l'agrément هو اللي كيكون الاول هكا شرطه. غادي نديرو رقم la carte nationale هكا، غادي نديرو ال référence هو هذا. دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير تفعيل الحساب ديال المترشح. ها هو دابا راه فعلناه في المنصة، مزيان برافو. احنا دابا فعلنا هاد المترشح، سجلناه في المنصة عندنا. اشنو خصنا نديرو دابا؟ عاد وصلنا للمرحلة ديال دوك الناس اللي ما عندهمش داك الوقت انهم يقراو في المدارس. اشنو خصكم ديروا؟ هو انكم ديك المدرسة اللي مسجلين عندها غادي تعطيكم واحد الكود، دوك اللي قيدنا قبيله. انت شنو غدير؟ غتمشي تدخل لجوجل بحال هكا. غندخلوا لجوجل، بيرمينو، ها هي هكا. نتوما دابا بغيتو تقراو من بعد، يعني على بعد، غادي كاين جوج ديال المنصات. كاين هنا الفضاء ديال المترشح، وهنا الفضاء المهني. نتوما ما تدخلوش كمترشحين، ما تدخلوش الفضاء المهني، هذا الدور ديال المؤسسه. المؤسسة هي اللي سجلاتك. انت غتجي الفضاء ديال المترشح، هنا غادي تدخل الفضاء ديال المترشح. الولوج الى المنصه، اسمحوا لي. هنا شنو خصنا نديرو دابا؟ نتوما في الديور ديالكم، في الدار ديالكم، وبغيتي تدخل المنصة باش تشوف دوك الاسئلة وتشوف البلايك وتشوف هذا الشيء هذا، غادي دير الاسم اللي دخلنا، اسم ديال المستخدم. شنو الاسم المستخدم اللي درنا قبيله؟ درنا ايمان بدر. غنكتبها، ها هي ايمان، ها هي بدر. غنجيو كلمة المرور هي هذيك اللي قلت لكم، خصكم ديروا الاسم وكذلك الرقم ديال البطاقة الوطنية ديال كل واحد، وهذا راه المؤسسة كتعطيكم هذا الرقم. غادي ندخل mot de passe، غادي ندير، راه درت ايمان هكا ودرت الرقم ديال البطاقة الوطنية بحال هكا. غادي ندير تسجيل الدخول. ها دابا، ها هي دابا ايمان بدر دخلت لل système من الدار ديالها، بغات تقرا. هنا دابا راه ما يمكنش انها تخرج لكم شهادة تكوين او لا، يعني هذه المؤسسة ما يمكن لهاش انها تخرج لها شهادة تكوين. علاش؟ لان كل هادو هما المحاور: قواعد السير، السائق، المركبه. اذا كتشوفوا بان هنايا ايمان بدر مازال دابا ما شافتش شي درس، ها هي 0 minute، ها هي كاينه، و0% بالنسبة للمراحل ديال. غادي ندخلوا، هادو هما المنصات اللي غادي نبقى نقراو بهم من بعد. ها هما، الا كتشوفوا هنايا 0 0 0 0، يعني مازال العداد ما كيحسب بان ايمان بدر كدير ال formation، يعني كدير التكوين ديالها. دابا ها هما المحاور، ها هما المحاور، ها هما. هنايا غادي نجيو لمحاور التكوين، ها هما، ها هما. هادو هما الاسئلة او الدروس اللي غادي تبقى تقراو، يعني من بعد، يعني من الدار ديالكم. غادي بغيتو تدخلوا في المثال دابا ايمان، اشنو كيحسب ليها ال système؟ كيحسب ليها بان راه دخلت المنصة وكتقرا في المنصه، وغادي يبقى يحسب ليها الدروس. الا كتشوفوا هنايا هاد السائق، مراحل ديال التكوين 0، يعني ايمان مازال ما قرات السائق. قواعد السير، ها هي راه ايمان مازال ما قرات، 0%، مازال ما قرات والو. غندخلوا للطريق مثلا، هذا المحور هذا ديال الطريق، ها هما دابا حاليا، ها هو يعني الوقت المستهلك، ها هو راه كيحسب هنا بال minute. Stop. المهم هادو هما. وكاين اللي قال لك اودي راه هادشي صعيب، راه ما صعيب والو. هذه هي المنصة اللي ممكن انكم تقراو بها من بعد من الديور ديالكم، وراه سهله، ما كاينش شي تغيير بزاف، بعض المصطلحات بساط فقط. وهذه هي الطريقه، هذه هي الطريقة باش ان الانسان اذا كان مسجل في واحد المدرسة وبغى يقرا من الدار ديالو يدير هذه المراحل هذه. وكذلك حتى اصحاب المدارس، انا بينت لكم كيفاش انكم تسجلوا المترشحين، وكيفاش انكم تكونوهم، وكيفاش انكم تعطيوهم يعني المنصة ديالهم باش يقراو من الدار، وفي نفس الوقت باش تخرج لك شهادة ديال نهاية التكوين. تبارك الله عليكم.